بسم الله، نجربوها ونشوفوا كيفاش. غندخلو نجربو شي salto بها في الحجره. 50 درهم للساعه. دابا الا دخلنا لداخل وتسالطينا محال واش نطلعوا، واقيلا نبدلوها مع pédales. والله يا اخي فيراري. نجيو البحر نبدلو البلاصه. فين غادي نمشيو؟ ها؟ فين غنمشيو؟ غنمشيو للحجره الصفراء الاوش. شوف كيفاش كيبان من هنايا، شوف شوف. ولكن شوف البحر واعر، ولكن الطريق ما ننصحكمش بيها. تخيل معايا كتعوم في هذا البحر هذا وفي شهر 8 بوحدك، ما كاين معاك حتى واحد هنايا. اقسم بالله الا الخطر، والله العظيم بالله. عرفتي شحال ما تزيرت في شي طريق بحال هيدا؟ عندك راه فيه طاجين اللي تهرس. الطاجين غير تلاقل، ولا كتفكر في الطاجين دابا. الا كانت هذيك الطريق الوحيدة اللي كاينه اللي هودنا معاها ما تجيوش. صباح الخير. اي نعم. داك مول الحياة ديالو. واحد الخلعة، الشعر ديالي تشوك قسما بالله. لا، كيبان ليا غنضرب مو بواحد. بسم الله الرحمن الرحيم. المهم صباح الخير. واحد التبحيره اليوم ان شاء الله، اما في ترغه ولا في ولا في شي بلاصة غير تما. نشوفوا الدراري هنا، وهذه هي بيرشيف على الصباح. راه ليه. نزلنا اللعيبة تما. الصفراء ديال رضوان بوزيز طلع لي. دابا وصلنا للدخله تيتوان. تخرج على راسك مزيان. وانا هاد عينين عندي فيهم مشكل. مالك مشكل؟ لا عيب عليك تقول. وهذه هي البليصه اللي غادي نفطروا فيها. غادي نفطروا في امسي ان شاء الله، ومن بعد نكملوا الطريق. صافي سير دخل. تفضل. بسم الله، يلا على بركة الله. من الساعة خرجنا من امسا. شوف شحال الساعة. 8 و 9 دقائق نيش. لا. السلام عليكم. الماء بارد والله الا غرام. ملي جيتو الماء بارد. هي السخون اللي ما كاينش. كاين السخونه. نخلطوهم مع البحر ماشي مشكل. يلا. وهي هذه احسن وقيته ولا عاد لقي الجو هيدا يا سلام. هاك زيد هذا ها. وهي بليصه يا سلام. كاو دابا غندخلوا نعوموا، يلا بحال. غندخلوا نعومو، غنجربوا كاميرا جديدة كيفاش عامله. يلا بحال. وغتكون اول غطسه ديالها تحت الماء. بسم الله، نجربوها ونشوفوا كيفاش. قلت لك باردين، ولكن ماشي مشكل، هانيه. بحيرة مع 9 الصباح وفين الطريقة. غندخلوا نجربوا شي salto بها في الحجره. صافي يلا خرجوا حنا نرتاحوا شي حاجة، نكملوا باقي النهار طويل. لا يلا يلا نشوف. لا نمشيو نساومو ديك اللعيبة شحال كتعمل عندها. لا كرينا دخل معانا كاياك نترينيو بها باش ما نعرف شي نهار تبان في الخوا شي ديكاتلون هاد شي وحده وش بار. شحال كيهم؟ 40 50. ساعة ولا نص ساعة؟ ساعة، ساعة 50 نزعموا عليه. اجي اجي نشوف عبد الرافع واش يدخل معنا. 50 درهم للساعة. ها؟ ولكن هذه فهمتي الا ضربتي هيدا ولا هيدا كتميل كطيح كتجي في لا الماء. عسك ما كطيح ما كتجيب معنا. لا كطيح. انا ملك. دابا الا دخلنا لداخل وتسالطينا محال واش نطلعوا واقيلا. شي تبيعه الله يرحم الوالدين. ضرب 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 ضرب. 15 الله يعرفهم الاقوال ديال. سير ضرب حمزة. دابا المشكل ماشي هنايا. دابا حنا اصلا داخلين بها، خصنا ضروري نتسلطوا منها ونطلعوه. ايوا صارتي وصل. ولكن ملي تسلطيش غيطلعك، هي دغيا كتقلب. ايوا هذا هو المشكل. والو هذه ما خداماش هذه. عرفتي، رجع رجع لعندو، رجع ضرب، رجع لعندو، ما تضيعش الوقت. نبدلوها مع ال pédale هذيك هذيك هذيك، سير. بسم الله اخاف دي وعدين يلا. والله يا اخي فيراري قلت لي 80 درهم الساعة، 80 درهم الساعة. ها شو هاي؟ ها هي قرب عنده باش يعاود طبطي. راه شي جوج بلايص. يا بسم الله. صافي القاضي. صافي، ايش بار الساعة وساعة. شوف بعد راح بعد على حل. ندخلوا داخل دابا. وحنا دبرنا حديده ناضيه دابا. سير منير. واحد. واو. لا يشد. انا نشد لك التوازن باش ما واش غنقول لك، انا ثقيل شي حاجة. والله. يا بسم الله، ما كتلاحظوش بحال اللي بدات كتغرق من هنا. ايوا غرقتنا اللهم انت. ويلي واش انا ثقيل حتى لهاد الدرجة؟ اوه دابا ها هي محبوبة الجماهير. شبرة شبرة بيدك. شنو؟ فيني هزة هزة. برافو. لا ماشي هذاك التيلي. علاش نزلتيها لنا هنايا؟ حطيها لنا في الصباط كلشي. السلطوط هذاك اللي كيدي النعس، كينعس جالس. طيح. سير اجي بحالك. الرضا وحده كانت قتلناها اليوم. كاينه شنو اللي كاينه؟ كاينه كوامي ما كاينه. الله صح الدراري. شنو؟ يا ناضي. صافي تسالت الساعة، صافي صافي. دابا هي هادي، غنخرجوا بحالنا، غنمشيو نبدلوا البحر، غنشوفوا اتجاه اخر. صافي لحد هنا بركة، غادي نبدلوا البلاصة. صافي بركة علينا، متأكد. فاش؟ في نقول البحر. شي كلمة؟ لا مازال، لا مازال غادي نقول شي نسونجيو كلمة. البحر. نسونجيو البحر، نبدلوا البلاصة. فين غادي نمشيو؟ ها؟ فين غنمشيو؟ غنمشيو للحجره الصفراء الاوش. الحجرة الصفراء الأوشتم. نقدر نقول شي كلمة؟ هنايا صافي ترغى سالين. بحرنا في ترغه، كنشكروا الترغه على حسن الضيافة وعلى حسن الاستقبال. ودابا غنمشيو نشوفوا احسن تبحيره. واش ترغه خاي العزيز خاصهم الحجرة يبدلوا الصفراء. شنو خصهم يبدلوا في ترغه؟ خاصهم يبدلوا العقلية ديال صحاب المظلات. نخرجوا نتقداو نشوفوا اللعيبات اللي ناقصيننا باش ملي نمشيو تما ما نتحنسروش. لا باش تقطع الطريق ما خصكش تسنى القهوة، خصك تسنى الطبلوطه باش تقطع. وهنا نكونوا جبنا احسن نورمال، احسن صديق ديالي. جبنا يلا الدواء بحال ديالنا. يلا بحال العز ما كنحرك. يلا بحال. لاحظتي واحد القضية، باش تقطع الطريق هنا ما خصكش تسنى الطريق دخويه، خصك تسنى الطبلوك. تفضل. هذاك التليفون امونير. هشام ناعس واقيلا. ما كاينش. صوني عليه، عندك النمرة ديالو؟ عندي التعبئه. انا نجيب لك التعبئه. هذه هي البليصه هنا فين راه الريقل الطاجين. حتى حد فين غنعاودو نكملو التبحيره، ولكن للاسف ما جبرناش مول المحل. نشوفو نعيطوا له ونشوفو فين كان. ما جبرناش ماشي مشكل، غنسمحو في الطاجين ونعاودو نتبحرو. غادي نعاودو هاد الطريق هادي كاملة تنتهي. وهنا تبدلت الخطة كاملة. صافي خلينا الطوموبيل هنايا، قسمنا الثقل مع بعضيتنا، كل واحد شنو شبار. وهذه هي البليصه اللي غنعاودو نبحرو فيها، ولكن باش توصل لتما العذاب اصحيبي، خصك دوز هاد الطريق كاملة باش توصل لتما. المهم ماشي مشكل، نضربوا هاد الطريق ونشوفوها واش تستاهل ولا لا، نشوفوا هاد البليصه واش تستاهل هاد العذاب اللي غنضربوا عليها ولا لا. تما نقولوا لكم واش تستاهل ولا لا. شوف على طريق كيفاش عامله، زلقتيه الزق الماء، ولكن واحد البحر تحت ما شاء الله. شوف كيفاش كيبان من هنايا، شوف شوف. هادشي باقي ما وصلناش، شوف كيفاش كيبان. شوف تبارك الله، شوف واو داكشي كيفاش كيبان، شوف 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 ما شاء الله. هيا وبحر كامل ديالك بوحدك، فيها الكرموس تبارك الله. صافي طلع، بعد بعد. الله يعطيك الخير. باقي تما ولكن شوف البحر واعر، ولكن الطريق ما ننصحكمش بيها. كاينه الطريق ياك، كيبان لي داكشي عالي. وعرفتي باش دوز مع الطريق خصو يكون عندك ال frein. هادي صعيبة، هادي غنشوفوا لها الحل. هادي نطلبوا الله تدوز على خير. واخيرا وعلى سلامتنا. ها انت شو مع من مبحر. بعد ما ضربنا ديك التماره الطريق كيفاش شفتو، دابا وصل الوقت الطاجين. حنا نجمعوا له العواد، نسقسوا الطاجين هو الاول، نخليوه يطيب على خاطرو، تبحروا على خاطرنا. نديرو نجمعوا العواد للطاجين. العواد راه هادي غنديها معايا كهدية لهاد البلاصة هادي. اجي معايا، راه يديهم بحرارة رضوان. لا غنحفروا لهم هنايا. لا لا دابا مزيانه دابا. فكرة ولا ماشي فكرة؟ نجيبوا له الحجر باش غينزل الطاجين. مناضع عملناها في النبيره، كيبقى لنا الطويجن. الطويجن ها هو. شنو تما اخي عبد الرافع؟ خويا الامور كلها ميسرة دابا، الاعوافي يعطينا له. صافي دابا اللي غيتبحر يتبحر، اللي غينعس ينعس، اللي غيرتاح يرتاح. واحد النعسه ضربنا عليها. دابا قال لك اسيدي الطاجين واجد. الطاجين واجد. صافي نحيدوا له البلاستيكه. لا حيد غير بالعقل. انا ما عنديش العقل، صافي غير بالعقل. بنت لك انا حماق. انا يا خويا سلام. رضوان، شوف صحتكم وراحتكم ارجع. طبله طبله ها هي. شنو عندك؟ قبل نعطيه الخبز يكملنا الطاجين. ورد كون ذكي. الماء من البحر. الدراري هما تغداو ونعسوا، وحنا من بعد ما تغدينا غنضربوا احسن عومه في هذا البحر اللي ديالنا بوحديتنا. تخيل معايا كنعوم في هذا البحر هذا وفي شهر 8 بوحدك، ما كاين معاك حتى واحد هنايا. الذهب الذهب. يا سلام. شوف بالرجولة الا وصلتي في الفيديو حتى لهاد اللحظة هادي قول لي كيفاش جاك هاد البحر هذا. دابا المشكلة الطريق اللي هودنا معاه من هنايا من هاد البلاصة هادي، قال لك كاينه شي طريقه اخرى من هنايا معدله بالدروج، هذيك هي اللي غنرجعوا معاها فاش غنكونوا طالعين وغنشوفوا كيفاش عامله. كنتمناو تكون هذيك مزيانه، الا كانت هذيك مزيانه واعرة. الله عرفتي والما تبارك الله شحال سخون، ما تبقاش تخرج منه. يا ما بقاش كيبان وقع، رجع. ما يمكنش واحد الصفاوه والله ما عادي انايا في هاد البلاصة هادي. هادي رحمة ربي هادي. وغادي نودعوا هاد البلاصة هادي حتى شي مرة اخرى ان شاء الله. ما سخيناش بها، ما كرهناش نزيدو، ولكن حكمت علينا نتحركوا دابا. خصنا نتحركوا بكري باش ما نجبروش ال blocage في الطريق، نتوما عارفين الطريق كيفاش كتكون دابا في هاد الايام. دابا الخطة اللي كاينه غنبدلوا الطريق. الطريق الاولى اللي جينا هودنا من هنايا من هاد البلاصة هادي. دابا غنشوفوا شي طريق اخرى من هنايا، قال لك كاينه الدروج مريقلين، الدروج من تما. غنمشيو نشوفوا من تما، على الله تكون الطريق مزيانه، باش حتى الا عاودنا جينا مرة اخرى نبقاو نجيو غير من تما. وهادي من الاحسن الا كنتي باغي تجي لنا هنايا، من الاحسن تكون لابس شي سبردينه، الصنداله ما خداماش هنايا. ان شاء الله الطريق كيفاش عامل. شنو عملتوا؟ جبرتوا الطريق؟ ما عنده منير كله يعقل على شنو ازلم. اري شد فيه. بس بس شو على playa خرجنا بها. هذه playa زوينة ولكن ديالنا احسن، ديالنا فيها بوحديتنا. وهذه playa هنايا ناضيه، ولكن شو الطريق اللي غنطلعوا معاها؟ شو ما خصناش نشبروا التليفون بحال هيدا، واللي سبق له جا بحر هنايا يقول لنا الطريق اللي كيدوز معاها منين. هذه كتبان لي الطريق مكارفسه على اخره. وفين هذاك اللي قال لك كاينين الدروج؟ هادو هما الدروج عندهم. اخبارك هذه فيها ال risque بزاف اخاي، هذه اقسم بالله الا فيها ال risque بزاف. اشا ما نعرف ديك الثقل، ما نعرف. شبر هذا الحجر، واحد الحجر مشوك اصاحبي. وهذا هو العادة بصح كون طلعنا مع هذيك اخرى وما نطلعوش من هذه. والله يا اخي عبد الرافع شبر منه ديك المظل تما شبر. ها ورا لي هذيك هنا. صافي صافي لا ما تزيد، لا ما تزيد. راه لا غير هذا طلق هذا. شريك السكنات. اقسم بالله الا الخطر والله العظيم بالله. عرفتي شحال ما تزيرت في شي طريق بحال هيدا. عمل لي السكنة يا صاحبي. لا زعما السكنة بالي غير عندك راه فيه طاجين اللي تهرس. الطاجين غير تلاقل، ولا كتفكر في الطاجين دابا. سير اردوان طلع نسير. شبر شبر منه رطومات الماء. لا غير سير دايز هو غيطلع. عندك على طريق هادي باقا ما تسالت. كنا كنقولوا الاولى صعيبة صدقت هادي، قالت الاخرى ما كتعرف والو. القلب ديالي غيوقف. شو عندك؟ شو عندكم؟ اخويا كنا حنا باقيين طالعين في الطريق، كتبان لنا واحد الاشارة هنايا، واحد السهم عاطي يدوز من هنايا مع الطريق. نشوفوا ربما تكون شي طريقه اخرى مزيانه. وهي مزيانه مزيانه ولكن ممنوع، الملك خاص. ايوا شتي اللي عنده كيطلع في الدروج واللي ما عنده شي. انتم شفتوا كيفاش طلعنا. لا عطيني نشرب واش نشربك. سيبي ما ديك الطاجين وندو اخر من عند العشيوه ونخلصوه له. الحمد لله دازت على خير. الا كانت هذيك الطريق الوحيدة اللي كاينه اللي هودنا معاها ما تجيبش. واخيرا الناس اللي سبق لنا بحروا هنا يقولوا لنا واش هي هذه الطريق صحيحه اللي دوزنا معاها ولا كاينه شي طريق اخرى احسن. واخيرا وهشام هشام كاينين غير الطواجن ديال هشام. نرتاحوا شوية ياك، ضرب فينا غير الهوا شي حاجة. ولكن الصراحة كيفاش دازت؟ اقسم لك بالله الخاوله واعرة. واخا ضربنا فيها تماره. ما كاينش تماره. هذا مساني مرة ميت. نجلسوا هنايا شي حاجة نرتاحوا شوية ونشبروا الطريق عاوتاني نتحاربوا معاه في ديك ال blocage. حولا صافي خير دوان. صافي يلا سير يلا اللهم يسر غدا ان شاء الله.